لغات الحب مختلفة، فأني لغتي مال الحب فعل. يعني أني يمكن لأنه هم انخذلت بعمر صغير من كثير أشخاص كان المفروض ما يخذلوني، صار عندي ردة فعل وجدران مبنية تفصلني بين أني أنطق كلمة معينة ولا أسوي فعل بس ما أنطق كلمة تنحسب علي. فهمتني؟ فأني اللي مريت بيه خلى عندي لغة الحب فعل. يعني أنا ممكن أكون قاسية بكلامي أحيانا، لأني كمان عاطفية، أكون اندفاعية، أحكي مثلا ما أفكر هواي، بس وقت الجد والفعل راح تشوف إذا أحبك لو ما أحبك. يعني أنا ممكن أقدم لك الحنان والأمان بشيء أعرف أنت تحتاجه، بس يمكن مو بكلمة، لأنه أنا الكلمة تخوفني، هاي ما أقدر أحكي، خاف أحكي وخاف توجعني هاي الكلمة بعدين، خاف أحكي وخاف تنحسب علي هاي الكلمة بعدين، خاف أقول لك أحبك وبعدين تجرحني أو تحط ملح على الجرح اللي يوجعني، لأنه خلص الكلام خذلني من قبل، فما أقدر أقوله مرة ثانية، بس أقدر أراويك إني أحبك. مع أنه أحب أستقبل كلام، يعني أنا شلون أستلم حب كلام، ما أريد فعل، ما أريد هدايا، ما أريد مليون شغلة، كلمة حلوة، بوكيه ورد، كلمة حلوة تكفيني، أحلى تعبير للحب بالنسبة لي. بس أني لا، أني أشتري هدية. أريد أقول لك أني أحبك، أروح أشتريك، أروح أفكر، أبحوش، أدور شو جاي عباله، شيء أنت مثلا تريده من سنة وما، وأخطط لك وأسوي لك مليون step، وأنت تنصدم وتقول wow. هنا.